المستوى، عرضت على المستوى القضائي وعلى المستوى التقني، ولكن لا يوجد أي علاقة بين هذا النظام الخاص بالتجسس والمملكة المغربية. ننتقل إلى أمين رغيب، مبرمج والخبير في المعلوميات. أمين، قد تنتقل بنا أيضا بعيد عن كل ما هو سياسي بالتأكيد وتسييس هذا البرنامج الخاص بالتجسس، ولكن ستنطلق من ما قبل بيغاسوس، ما يسمى بهجوم التوأم الشيطاني الذي يستخدم بالتجسس على الهواتف الذكية، ولكن ستعود بنا لبيغاسوس الثغرة، والثغرة التي يمكن أن ذلك الحائط الذي يخترقه سيؤدي به إلى المكان الذي تستخدم فيه هذه التقنية، وهذا ما لم يحدث في كل التقارير والتحقيقات. لا مكان للمغرب في هذا البرنامج التجسسي. تفضل. السلام عليكم. إذا سمحت لي فقط سأقوم بعرض PowerPoint حتى تتضح الصورة. إذا فقط لكي تتضح الصورة غادي نحاول إن شاء الله أنني نبسط نوعا ما هذا الزخم ديال المعلومات التقنية باش نفهموا مزيان نوعا ما هذه الادعاءات اللي كتستهدف المغرب بخصوص التجسس الرقمي. أولا خاصنا نعرفوا أن هذا التقرير أو هذه التقارير كلها كتجي حول جوج ديال الهجمات. كاين الهجوم الأول اللي غادي نشرحوا نحاولوا نلخصوه دغيا، اللي سميتو هجوم التوأم الشيطاني، en anglais كنقولوا ليه Evil Twin BTS، وغادي نمشيو كذلك للشق الثاني وهو استخدام malware بيغاسوس. Alors باش نبداو اولا نفهموا اشنو كيقصدوا هاد التقارير ب Evil Twin BTS. فكما كتعرفوا في الاستخدام اليومي ديالنا للهواتف الذكية، فاحنا كنتواصلوا مع ابراج الاتصال. هاد ابراج الاتصال او دوك les poteaux اللي كنشوفوا ملي كنخرجوا للزنقه، فالهواتف الذكية ديالنا مباشرة بصورة اوتوماتيكيه كتواصل مع هاد ابراج الاتصال، وبالتالي كتمكننا من التواصل. لكن للاسف الشديد ان هذه الهواتف فيهم واحد نقدروا نقولوها ثغره او لا نسميوها، المهم كتبان ثغره، ان هذه الهواتف هي كتكونيكتا مباشرة مع اقرب réseau تيكون لها. فيما كان شي réseau قريب هي الهاتف كيمشي وكيتكونيكتا مع هذاك le réseau. فبالتالي هجوم Evil Twin BTS هو واحد الهجوم اللي كيستخدم باش اننا كنزوروا واحد نقطة اتصال، تنزوروها على اساس انها كتبان واحد نقطة اتصال اللي هي حقيقية، معلومات ديال شركة اتصال حقيقية، اللي كنخليو ان الهاتف الضحية مباشرة كي في هذاك le réseau BTS اللي حنا صوبناه، وهذاك الشيء علاش سميناه Evil Twin BTS، توأم شيطاني. فمباشره ملي كيبغي الهاتف يتواصل مع نقطة الاتصال الوهمية اللي قمت بالانشاء ديالها، فهناك واحد المسالة اولى واللي هي كيقول لي او كيسول الهاتف نقطة الاتصال واش بغيتينا نشيفريو هذا الاتصال. كما كتعرفوا ان le chiffrement ديال le réseau GSM صعيب بزاف انك تكسر التشفير ديالو. فبالتالي ملي كيبغي انه يتكونيكتا في هذاك le réseau ديالي اللي صوبت، فهو كيطلب مني واش ممكن نشفر هذه المكالمة او لا ممكن نشفر هذا الاتصال. انا كنجاوبو كنقول ليه لا، ما نشفروش هذا الاتصال، خلينا ندويو بدون تشفير. مباشرة الهاتف كيتكونيكتا في ال réseau ديالي، اي هكا كنقدر نتجسس على المكالمات الهاتفيه، على رسائل ال SMS، même انني نقدر نعطيك انترنت ونقدر انني نتجسس عليك. اذا هذا هو الهجوم اللي تيزعم هذا التقرير انه تم مع بعض الشخصيات العمومية. الا ان للاسف الشديد هذا التقرير هذا ما عطى ولو نصف دليل على انه تم استخدام نقط وهمية او نقط Evil Twin BTS. في المقابل انه ممكن انه اي جهة كيفما كانت انها تتهمك بانك قمتي بهذا الهجوم. يمكن وحنا كنهضروا على هذا الهجوم كلكم بان لكم هذا الشيء واو، هذا الشيء صعيب، هذا الشيء تقني، هذا الشيء واعر. ما خاصكم تعرفوا ان اي واحد ممكن يدير هذا الهجوم في الوقت الحالي. لا، اولا ان هذه الشروحات موجودة في اليوتيوب، ممكن انك تمشي لليوتيوب وتكتب Evil Twin BTS وغادي تلقى مجموعة من الشروحات اللي كتشرح هذا الشيء اللي قلت وكتشرح لك تطبيقيا كيفاش تقوموا. لا كذلك ان هذه الاجهزة هي موجودة، يعني ممكن انك تشريه ويجيك وتخدم به. اذا باش انك تبين ان هذا الهجوم هذا نوعا ما هو واحد الهجوم تابع لجهة استخباراتية او حكومية، فكما قلت هذه ممكن اي واحد يعني يعطي هذا الاتهام، ولكن خاصك الا عطيتي هذا الاتهام تعطينا واحد التحقيق رقمي او لا تعطينا. واحد التحقيق حول المعطيات والأدلة الرقمية، خصوصا وأنني أنا كذلك أشتغل في مجال التحقيق الرقمي، وأعرف أنه أي تقرير تقني إلا وكيكونوا فيه أدلة تقنية، الشيء اللي كان يغيب في هذا التقرير. وهنا كيما كنشوفو واحد screenshot من واحد المقال اللي كيتهم فيه المغرب أو يتهم المغرب باستخدام ال Rouse Cell Towers أو لا Evil Twin BTS اللي دوينا عليها. غنمشيو دابا لبيغاسوس، وسأضيف على ما قاله السيد دافيد زيناتي أنه برنامج أو برنامج بيغاسوس أو malware بيغاسوس فهو كيشتغل على ثلاثة مراحل. فأولا النقطة الأولى ديال هذا البرنامج هو أنه كيحاول يحقن المتصفح ديالك بما يسمى ب zero click، أي بدون أنك تقوم بأي تفاعل مع الهاتف، فيتم اختراق الهاتف ديالك باستعمال ثغرات يوم الصفر. وثغرات يوم الصفر أو كما قال الأستاذ السيد دافيد زيناتي، ثغرات يوم الصفر هي ثغرات ما كتكونش عند الشركات المالكة للمنتجات. يعني مثلا خدينا جوجل كروم أو لا سفاري، فأبل ما كتكونش في راسها بين ما عندها ثغرة، وتتم بيع هذه الثغرات في ال deep web، وممكن أي واحد يشري هذه الثغرات من ال deep web، وممكن كذلك أنه يتم استخدامها من طرف مؤسسات. وبالتالي فهاد ثغرات يوم الصفر كتمكننا من أننا يعني نحاولوا يكون عندنا واحد l'accès لهذاك الهاتف. بطبيعة الحال مع أجهزة أبل فما يمكنش ليك أنك تحقن هاتف أبل بواحد البرنامج تجسسي إلا بعدما تقوم تقنيا بكسر حماية هذا الهاتف أو ما يسمى jailbreaking. يعني خصني ندير ليه واحد jailbreak. فملي كنكسر النواة ديال نظام ابل فانا كنقدر انني نحقن واحد النظام تجسسي وهو ال malware ديال بيغاسوس. فكما قلنا يتم استغلال ثغرات المتصفح واللي هي هضرنا عليها zero click، ثم تيتم عمل واحد jailbreaking، ومن بعد تيتم حقن الهاتف برنامج تجسس. للإشارة هذا الشيء هو اللي جا فيه كذلك هذا التقرير، وقال بما أنه تم اكتشاف جوج ديال المواقع في هواتف بعض الشخصيات العمومية، واللي للأسف الشديد أنه هذا التقرير فقط ركز على جوج مواقع اللي لقاها، ولكن نسى أنه ما يذكر لنا jailbreaking. لأنه إلا أنا اخترقت واحد الهاتف كما قلنا من الخطوات الأساسية في الاختراق أنه كسر حماية هذا الهاتف. إذا في التقرير ديالك إلا أنا كسرت حماية واحد الهاتف وعطيتيني أنا ندير ليه تحقيق، إذا غادي يبان لي أن هذاك الهاتف تكسرات الحماية ديالو. أي واحد أي تقني ممكن يدير هذه المسألة. كيفاش détecter واش التليفون ديالك مجيلبريكي؟ ممكن تمشي غير اليوتيوب وغادي يبان لك بين ما راه التليفون ديالك واش مجيلبريكي ولا ماشي مجيلبريكي. إذا كنلقاو أن التقرير عوض أنه يعطينا بين ما واش الهاتف مجيلبريكي ولا ماشي ما مجيلبريكيش، كنلقاو أنه تيركز على بعض المواقع اللي هذه المواقع ممكن أي واحد يقدر مثلا تزور غير مواقع إلكترونية بشكل يومي، إما مثلا تزور منتدى أو هذا، فتنبثق بعض المواقع الخبيثة اللي ممكن أنها تكون عندها يعني عندها واحد الضرر على مستوى الهاتف ديالك. voilà. شكرا جزيلا لك أمين رغيب على كل هذه التوضيحات الخاصة ببرنامج بيغاسوس، وتفنيد أيضا لكل ما ورد في اتهامات باطلة فيما يخص المملكة المغربية، وكانت تأكيدات على ما قاله أيضا السيد زناتي وأيضا مجموعة من المتداخلين في هذا الإطار. نعطي فقط الأسئلة للزملاء والزميلات الإعلاميين إن كان هناك أي تساؤلات. لا يوجد تساؤلات. شكرا جزيلا لكم. إذن كما قلنا وصلنا لنهاية هذا اللقاء، نتمنى أن يكون مثمرا وأيضا أن يكون فيه مؤسسة دستورية مغربية دائما وأبدا تفتح أبوابها للتفاعل مع القضايا الوطنية، ولكن أيضا للدفاع عن سيادة مؤسساتنا الدستورية ومؤسسات المملكة المغربية بشكل عام. نلقاكم إن شاء الله في فرصة مقبلة، وعاش المغرب دائما وأبدا ناميا قويا ضد أعدائه. شكرا لكم جميعا.